السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم فيديو خفيف. والصلاة والسلام على رسول الله. والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ندير لكم فيديو خفيف على ال placage عم واحد سقساني كيفاش دير باش تركبها في الارض ولا في الحيط ولا في اي بلاصة. ال plaque كي تكون بتركبها في الارض وتكون الارض نيشان، دير لها ciment، ciment هايلة، هاي ال ciment. دير الماء هو الاول وتبدا دير في ال ciment حتى تولي ثقيلة كيما هكا، تولي كيما الزيت، تولي ثقيلة ماشي جارية، ماشي ciment وحدها مع شوية تاع رملة. تما ال ciment جوج مغارف تاع رملة راهم هنايا. هيا دير ال ciment تردها liquide كيما هكا، كيما الكريت ولا كيما الزيت، الزيت محروق. هيا وتحط ال plaque تاعك في البلاصة اللي بدير فيها ال ciment. تقيس الحقيقة تاعك، خاطر كاين هنا كيما هنا كاين كرسي، تما لازم نقلعو من ال plaque شوية وتشوف modification. تفرغ ال ciment تاعك، تفرغ هكا، تجبدها بالمغرف وتحط ال plaque تاعك. ولا انقلعت، الا انقلعت لا تقدروا تقلعوها، راكم حيه كبيرة. ال plaque كي تحطها وتخليها شوية tirer، ça y est تلصق باش ال tuyau تاع ال anti-oxygène هذاك من تقعد تركب فيه ما يقعدش يغبن فيك وكاع. ايوا وفي ال brique زعما لا عندك كرسي ولا حيط تاع brique ولا تقوم بال brique، ها زعما تركبها في كرسي عندك هاك، تلصقها في الحيط، بغيت تغلفها في الحيط، عندك الحيط ماشي مدريسي هكا brique، دير السبت coulis de cirage، coulis de cirage كملوا هادو السبت هادو راهم في الارض، هاهما coulis de cirage طوال، تثقب هنا في ال brique، تثقب هنا في ال brique، تقابي وتخرج ال coulis تاعك، ومن بعد تثقب plaque وتزير. هذا مكان ديرها 4 ولا 5. والجماعة تاع الشوفيات ما ننصحكمش في الشوفيات وال brique، اللي يدير بالشوفيات في ال brique ها شغل ال brique عارفين ما يقدرش فيه ال cheville غاية. الاحسن ديروا السبت تزير غاية بلا ما دريسه الحيط وركبت الحبة تاع ال faïence. Ça y est، هذه هي ال plaque تركب فوق كيما هنايا رانا دايرين ال plaque هايلة. هنا نخدم polyester chauffage au sol، بعد نوريكم الفيديو تاعه. هنا كاين كرسي في الحمام، ها هو هذا حمام الارض غادي تندر مع chauffage au sol، وفوق نديرو لها plaque وحدها مع ال distributeur وحدها. هنايا قطعتها وجدتها، ومن بعد نجي نفرغ ال ciment تاعي ونحطها. كاين غير هذا الكرسي غادي نديرو له ال plaque، نحط ال ciment تلصق. اللي يبغي يدير الظهر يلصق في ال brique هنا، يتقبل التقابي ويركب، خاطر ال ciment ما غاديش تلصق لك واقفة جارية، اي تغبن غادي تما ما تجي تقالها تيبس، بصح كي تركبها بالسبت في الحيط ثاني تخرج لك solide. وجماعه تاع ال chevillette ثاني، chevillette ثاني مليحة، بصح في البيطون كيما هذه ثاني بيطون تنجم ديرها chevillette، بصح ال ciment احسن، تربحك الوقت وتخرج لك خدمة شابه. دوك نبلاصيهم ونعاود نولي لكم. هاي النتيجة ركبت كيما هكا، درنا غير الكرسي ومع الارض، الارض غادي تخدم مع chauffage au sol. ها plaque ما تيش تقلعها لاصقه ال ciment تم تقضب، ما عندك وين طير، كاع تركب ال tuyau تاعك وهذاك ال anti-oxygène شوية صامت، ال plaque ما يخرجش تنخرج من بلاصتها، surtout في بلايص تاع الكرسي، بلايص اللي فيهم غير plaque واحدة، كي تكون بلاصة الارض كاع معمره تكذب الحيط يكذب لك. هذا هو الفيديو خفيف ظريف. في حاله بتركب ال plaque مع الحيط تغلف كاع الحيطان، ننصحكم ما ديروش chevillette، هذا اللقي هذا تاع ال brique مع لا كان حيط مدريسي ولا حيط حجره ولا مخدوم غاية الحيط دير chevillette، بصح كي تبى تواسي دير غير السبت coulis de cirage ديرهم وزير برك، هذا مكان ستف قبل. وهذه هي، وربي يحفظكم، وما تنسوش ديرونا abonner وتفعيل الجرس، ومع السلامة.